عسلامة ومرحبا بكم في فيديو جديد، ان شاء الله تكونوا بخير ولاباس. اليوم باش ن partager معاكم الفطور نتاعي. اليوم فطوري بالحوت، باش نعمل كسكسي بالحوت وباش نقلي كعبات حوت وباش نعمل زايدة tarte بال crevettes. donc كان تحبوا تعرفوا les recettes وتعرفوني كيفاش باش نطيب الفطور تابعوني. اليوم في الصباح راجلي مشى لل marché يا اخي يلقى الوراطه هذه حسيلو من بحرها فرشكه جديدة. donc على هذيك باش نحي منهم كعيبات نعمل عليهم كسكسي وكعبات الاخرين باش نقليهم. donc اول حاجة تويكا باش ناخذ الكعبات اللي باش نقليهم نفوحهم والاخرين نخليهم à côté. donc توا باش نبدا نفوح. اول حاجة باش نحطو طريف ملح، عندي هوني طريف كمون bien sûr لازم للحوت، باش نحط طريف كروية وطريف فلفل احمر. donc هكا نزيدو طريف كمون، الكمون يفوح بنين، يفوح الحوت بالكدا. باش نخلط حسيلو بالكدا لفاح في وسط الحوت ونخليها هكا مشوار حكا حتى نصيف ساعة لين يشرب هكا الحوت اللفاح نتاعو مليح باش يجينا بنه على بنه. donc le temps اللي الحوت قاعد يشرب في اللفاح نتاعو بالكدا، وقبل ما نبدا نطيب الكسكسي باش نعمل tarte بال crevettes. donc عملت ال pâte هوني حضرتها déjà، عملتها معاكم مرة في فيديو. هي 200 غرام فرينه عليهم 100 غرام زبدة. donc ديما الزبدة هي شطر الفرينة، الزبدة ديما بحرارة الغرفة، نبثبثوها هكا مع الفرينة ونزيدوها كعب عظم، وبعد نلمو juste لمين بالحليب، معناها الحليب هو بالعين ما يفوتش فنجان صغير. donc نلموها bien sûr رشه ملح، نلمو ال pâte نتاعنا لمين ونحطيتها في الفريجيدير، نحطوها معناها تويكا في الفريجيدير ترتاح بالكدا اقل شيء نصف ساعة قبل ما نبداو نخدمو بها. donc تويكا بعد ما حضرت ال pâte نتاعي باش نحطها في الفريجيدير وباش نمشي نعمل الحشو. donc تويكا باش نعمل الحشو نتاع ال tarte، عندي هوني طريف زيت زيتونه حطيتهم في المقله وزدتهم طريف كعبه بصل قصيتها شوية، قليتهم شوية، وتوا باش نزيدهم الكروفيت اللي غسلتها وقشرتها وقصيتها en deux، باش نخليها هكا تتقلى شوية وباش نزيدها نفوحها طريف ملح وفلفل اكحل ونخليها حتى لين تطيب وتقف على زيتها. في الاخر باش نزيد فوقها رشه معدنوس، مش باش نحطها من الاول معدنوس، juste نحط المعدنوس ونطفي على الغاز. les crevettes نتاعي كملت sauté تها وحضرت. تويكا في l'étape هذه باش نزيد رشه المعدنوس وباش نطفي على الغاز. donc توا باش نبدا نحضروا الكسكسي. عندي هوني مقفول حطيت فيه طريف زيت وحطيته يسخن الزيت بالكدا، وهوني عندي جرينات فلفل غسلتهم وشقيتهم وملحتهم هكا كيما تراو فيهم من داخل بطريف ملح، وتويكا باش نقليهم. donc اول حاجة كيما قلنا بسم الله باش نقلي الجرينات الفلفل نتاعي. donc نقلي جرينات الفلفل وبعديكا نخرجهم ونفس الزيت هو باش نكمل نطيب فيه، معناها باش يعطينا نكهة بنينه. كيما تراو جرينات الفلفل تقلاو تويكا باش نخرجهم. donc قلينا جرينات الفلفل وخرجناهم، وتويكا باش نحط هوني عندي بصله شقيتها على اثنين وكعبه طماطم كيف كيف قصيتها en quatre باش نحطوها في الزيت، bien sûr نقصو في الغاز. عندي بصله وكعبه طماطم قصيتها على أربعة، تويكا باش نخليهم يتقلاو شوية وبعد نزيدهم طماطم المعجونة وقليوهم شوية juste تذبل الطماطم طريف، وحنا نزيدو مغارفتين طماطم معجونة. انا باش نعمل رطل كسكسي، اللي باش يعمل اكثر bien sûr يزيد الطماطم. donc تويكا الطماطم ذبلت، زدنا مغارفتين كيما قلنا طماطم معجونة باش نخليوهم يتقلاو بالكدا مع الطماطم. البنه في الكسكسي بالحوت التقليه الحقيقة، قد ما تقلي الطماطم هكا بالكدا قد ما يجينا الكسكسي بنين على الاخر. هوني باش نفوح juste طريف ملح وفلفل اكحل وطريف فلفل احمر، هكا هاو ثلاثة حاجات نفوح بيهم باش مطعم الحوت يبدا طاغي في وسط الكسكسي. donc تويكا كملت قليت بالكدا، كيما قلت لكم فوحت طريف ملح وفلفل اكحل وفلفل احمر، وتوا باش نمرق بالماء السخون. نمرقوها بالماء السخون، نقويو في الغاز bien sûr. وتوا juste هو يهز غلوه وينا باش نرمي كعيبات الحوت. Donc تويكا في l'étape هذه، بعد ما غليت الصوص، باش نسقط كعيبات الحوت متاعي. هوني توا بعد ما حطيت الحوتات باش نزيد رشه ملح، فلفل اكحل اخرى. فلفل اكحل هكا مع الحوت في الكسكسي يعطينا بنه كبيره. Donc قليت طريف ملو بالفلفل الاكحل، وتوا كي رميت كعيبات الحوت باش نزيد رشه اخرى فلفل اكحل. Donc تويكا بعد ما حطيت الحوتات وكسكست طريف الكسكسي نتاعنا، طريف زيت وماء، وتوا باش نحطو يفور. Donc تويكا le temps اللي الكسكسي نتاعي قاعد يفور باش نمشي نريقل ال tarte نتاعي. Donc تويكا le temps اللي قاعد الصوص قاعدة تغلي نتاع الكسكسي باش نعمل الحشو نتاع ال tarte. هوني كيما قلنا الكروفيت اللي sauté ناها هي والمعدنوس. تويكا باش نزيد هوني عندي طريف gruyère، باش نزيد gruyère، وعندي هوني Tartifrette، باش نزيد fromage Tartifrette، وباش نزيد bien sûr العظم باش نجري به الخليط نتاعي وتنوريكم كيفاش. Donc تويكا هذيا مغرفة ال Tartifrette باش نزيدوها، باش نزيدو ال fromage. Donc هذيا ال fromage gruyère وال Tartifrette وال crevettes باش نخلطوهم مع بعضهم وباش نجريوهم كعبتين عظم، انتي وال quantité، كعبتين ثلاثة انتي وال quantité. Donc تويكا طابوا الحوتات وخرجتهم، وهوني عندي قرع الاحمر. تويكا باش نرمي القرع في التفويره الثانية قبل ما نفوروا الكسكسي. التفويره الثانية باش نرمي القرع الاحمر. انا الحقيقة اللي يحب يزيد خضرة اخرى ينجم يزيد، اما انا الحق كسكسي بالحوت نحبه كان بالقرع، هكا الخضرة الوحيده. Donc نقلي قرينات فلفل كيما ريتو من الاول ونزيد القرع، وتويكا باش نفور الكسكسي التفويره الثانية ونحطو يفور، وهكا كي يطيب القرع الكسكسي نتاعنا يتسمى طاب. Donc حليت هوني ال pâte نتاعي في وسط ال moule، وهذوما الجناب هكا بالقلقال باش نحيهم ونستويها. كملت هوني ريقلت ال pâte نتاعي، توا باش ننقبها هكا بالقدا بالفرقيطه باش ما تطلعش كي تدخل لل four. وتويكا ال four حطيته يسخن، عندي درجين هكاكا ملي حطيته يسخن. Donc توا باش نحط الحشو نتاعي فوق ال tarte وباش ندخلها لل four. Donc كملت حطيت الحشو نتاعي، فضلت لي طريف pâte يا اخي حليتها وعملتها هكا زينتها من الفوق، وتويكا باش ندخلها لل four 180 درجه باش تقعد حكاية ساعة غير 4 ومن بعد نخرجوها. فطورنا حضر، الكسكسي نتاعنا حضر. هذوما كعبات الحوت اللي معاه، هذوما الحوتات اللي قليناهم زيناهم بالقارص، وهذيا ال tarte نتاعنا لونها احمر ومنظرها مزيان برشا. Donc كان عجبكم الفطور كالعادة ما تنسونيش في ال j'aime وال partage وال abonner، وما تنساوش باش تفعلوا الجرس باش يوصلكم كل جديد. الى اللقاء في فيديو جديد.